السلام عليكم. بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه ومن والاه، أما بعد إن شاء الله اليوم هنضيف منتج جديد للمنتجات اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده وشرحناها. غسالة سامسونج فتحة أمامية 5 كيلو. هنبدأ هنشغل غسالة. في البداية بجيب الغسيل بتاعي بفتشه كويس لو في أي حاجة عشان ما تقعش جوه الغسالة عملة معدنية أو دبابيس أو أي شيء، وبطبق الغسيل نص تطبيقة وبحطه ايدي في سقف الحلة كده، بسيب شبر واحط الغسيل تحت الشبر، واقوم جاي بعد كده قافل الغسالة. طبعا بحط مسحوقي هنا، ده الغسيل الغسيل الأساسي، وهنا الغسيل المبدئي المسحوق. عندي البرنامج بتاعي، أول حاجة بدوس باور بتظهر لي العلامة ديت. أول حاجة عندي قطن، بعد كده سنتاكتيك اللي هو المقصود بيها الستاير والحاجات ديت، هاندي ووش صوف، بعد كده ملابس الأطفال بيبي كار، بعد كده شطف وعصر مع بعض، بعد كده عصر بس هنقول امتى نستخدمه، كوكلي ووش وديل ووش. طبعا الغالب ان احنا بنستخدم القطن بس. خلاص انا جبت قطن، بشوف درجة الحرارة عندي، درجة الحرارة المناسبة للغسيل. طبعا 95 كتير، لو هنا اتطفى يبقى انا مفيش درجة حرارة خالص مش هتغلي. لغيت السخان، بدأت بعد كده من اول 30 40 60 زي ما انا عايز. عدد اللفات للعصر طبعا فوق 1000 لفة في الدقيقة. كده انا لغيت، يعني كده الغسالة مش هتقصر. ده بستخدمه دايما الخاصية دي في الحرير. كده اهوت عدم عصر كده 400 800 تمام. انا خلصت اختياراتي زي ما انا عايز، ظبطت الغسالة بتاعتي. هنا بيقول لي اوبشن يعني اضافي، دوت كده نقع زيادة شطف، ودوت غسيل متصل. ده بيبقى اوبشن زيادة مع الملابس. خلصت انا جبت ايه اللي انا عايزه، خلصت خلاص جميع البرامج بتاعتي، واقوم جاي دايس ستارت. الغسالة هتشتغل معايا وهتبدأ تسحب مية لحد ما هتنهي البرنامج بتاعها في الاخر خالص، وبخلص. في نهاية البرنامج هنا حاطط لي علامة قفل. اول ما بيضيع على القفل دوت بعرف ان خلاص كده انا افتح الباب، لكن طول ما القفل دوت مش موجود، طول ما القفل ده موجود ما افتحش الباب. طب لو فرضنا الكلام اللي انا قلته ده اتكلمت كتير وفي حد مش هيستوعب الكلام دوت، خلاص يبقى السهل بتاعك ان الغسالة هي مطفية، السهل بتاعك بواب هي ثابتة على القطن، اقوم جاي دايس ستار وخلصنا على كده. الغسالة هي هتقوم بالبرنامج لوحدها. الغسيل زي ما بنتكلم اكتر من مرة وبنكرر، انا ما اغسلش اكتر من غسلة ورا بعضها. لازم بسيب ما بين كل غسلة وغسلة 6 ساعات 8 ساعات. المدة ديت ما ينفعش الغسيل يكون ورا بعضه، ان انا اكون غسيل اسبوع اسبوعين واجي مرة واحدة اقوم مديها الغسيل. نتمنى ان نكون فدناكم وقدمنا منتج جديد. بالمناسبة دوت هنا برضك بتاع المعطر والكلوركس والحاجات ديت، واتمنى نكون قدمنا لكم شيء جديد. اللي عجبه الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة ويفعل الجرس عشان يصل إليه كل جديد. السلام عليكم، في أمان الله.